السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة Occasion DZ. كيما عودناكم، حنا ندورو ونتعبو باش نتوما ما تتعبوش. نفرزو لكم الزين من الشين ونخيرو لكم غير الحبات اللي يصفاو. اللي ما عندوش الوقت ولا المعرفة الكافية باش يحوس، رانا هنا على جالك. اليوم رانا مع تشكيلة نظيفة وعلى قد الجيب. كمل الفيديو معنا وبالك تلقى مكتوبك. اليونداي اكسنت RB 2017، السومة راهو يقول 75.90 مليون، قابل للتفاوض. اللون نتاعها رمادي. المحرك اللي فيها 1.4 بنزين، 107 حصان. Voiture très propre, deuxième, avec système alarme. Pare-choc avant Racora fait pare-choc arrière. La boîte a été changée en manuel. رقم الهاتف 05 65 80 90 17. راها متواجدة في بلدية بسكرة، ولاية بسكرة. رونو كليو 1 1997، السومة راهو يقول 195 مليون، معروض. اللون نتاعها أزرق. المحرك اللي فيها 1.4 بنزين، 80 حصان. سيارة مليسة، ماشية 70 ألف. رقم الهاتف 07 77 86 55 94. راها متواجدة في بلدية الجلفة، ولاية الجلفة. رونو كليو 2 1998، السومة راهو يقول 197 مليون، معروض. اللون نتاعها رمادي فضي. المحرك اللي فيها 1.2 بنزين 16 V. ملبسة 2003 FR، peinture تاع تلبس. رقم الهاتف 06 96 39 31 34. راها متواجدة في بلدية سيدي بالعباس، ولاية سيدي بالعباس. فيات باليو 2005، السومة راهو يقول 131 مليون، قابل للتفاوض. اللون نتاعها أزرق ليلي. المحرك اللي فيها 1.2 بنزين، 73 chevaux. فيها capot و l'aile و raccord في l'aile arrière، كلش جديد. موتار مريفيزي. رقم الهاتف 05 40 53 20 17. راها متواجدة في بلدية المعلمة، ولاية الجزائر. بوجو 208 2015، السومة راهو يقول 195 مليون. اللون نتاعها أسود. المحرك اللي فيها 1.2 بنزين VTI، 82 chevaux. السيارة نقية تعكس بيا. سيارة شابة، فيها اثنين l'aile خلفي و boîte casse والموتور ينقص، والسومة 195 fixe. رقم الهاتف 05 53 66 26 65. راها متواجدة في بلدية حيدرة، ولاية الجزائر. داسيا لوغان 2012، السومة راهو يقول 175 مليون، قابل للتفاوض. اللون نتاعها رمادي فضي. المحرك اللي فيها 1.4 بنزين، 75 chevaux. فيها jeu d'ailes مبدلة، مخدومة خدمة نقية. صبيغة فيها capot و l'aile و raccord في الباب تاع نقاوة. موتار ماشي مفتوح، ما ينقصش زيت. سيارة نقية من داخل ومن برا. Carte grise 47. رقم الهاتف 06 61 42 20 30. راها متواجدة في بلدية عين أرناط، ولاية سطيف. رونو ميغان 2 كلاسيك 2005، السومة راهو يقول 130 مليون، قابل للتفاوض. اللون نتاعها رمادي. المحرك اللي فيها 1.5 مازوت، 105 حصان. سيارة النظافة 00 عوادة، موتور محطوط 105، démarreur مقدام، أربع عجلات جدد. الهدرة في الهاتف. رقم الهاتف غير متوفر في الصورة. راها متواجدة في بلدية عين عبيد، ولاية قسنطينة. رونو كليو كومبوس 2008، السومة راهو يقول 140 مليون ثابت. اللون نتاعها أسود. المحرك اللي فيها 1.2 بنزين، 60 chevaux. سلام. رقم الهاتف 05 41 80 90 14. راها متواجدة في بلدية سيدي بالعباس، ولاية سيدي بالعباس. رونو كليو 2 1901، السومة راهو يقول 80 مليون، معروض. اللون نتاعها أبيض. المحرك اللي فيها 1.9 مازوت، 65 chevaux. سلام. la tôle فيها l'aile أول بلاستيك. المحرك garantie. فيها ترموستا، لا سخانة، لا زيت. رقم الهاتف 07. 79 12 76 73. راها متواجدة في بلدية سطيف، ولاية سطيف. Chevrolet Spark 2013، السومة راهو يقول 140 مليون، قابل للتفاوض. اللون نتاعها رمادي فضي. المحرك اللي فيها 1.0 بنزين، 68 chevaux. صبيغة فيها les retouches تاع نقاوة. ال choc ما كانش، moteur، suspension الله يبارك. رقم الهاتف 05 41 55 94 99. راها متواجدة في بلدية بومرداس، ولاية بومرداس. هذا واش كان عندنا ليكم اليوم، وإن شاء الله العرض يكون نال إعجابكم. شعار قناة Occasion DZ هو النية الصافية والخدمة النقية، واللي تعامل معنا من قبل راهو شاهد. الهدف تاعنا ماشي غير تبيع وتشري، الهدف هو تكسب سيارة وانت مرتاح البال. أي معلومات زيادة رانا في الخدمة. تهلاو في روحكم، وموعدنا يتجدد مع صفقات جديدة. سلام.